عليكم tout le monde, j'espère que vous allez bien. اليوم جيت معكم بواحد الوصفه اللي هي ان ماكارون جيون، ماشي دوك اللي كيكونوا صغار. هذا ان ماكارون كيكون كبير دائري. دونك غتبقاو معايا، غادا ندوزو التتمه ديال المقادير باش نوريكم شنو كيخص فيه. وراه كيصدق 100% وكيجي واعر واعر واعر. انايا جيم بيان. دونك كتكون فيه لا كريم لا فramboise et tout ça. دونك خليكم معايا بور المقادير. Donc je vais faire un macaron XXL, c'est très très bon, restez avec moi, ne zappez pas, à tout de suite. دونك هنا بالنسبه للمقادير اشنو غادي يخصني. هنايا عندي 80 غرام ديال بيض البيض، 80 غرام دو بلون دوف، 80 غرام تاع السكر سنيده، 80 غرام دو سكر اون بودر. هنايا عندي 100 غرام ديال بودره اللوز، 100 غرام دو بودر داموند. وهنا عندي 100 غرام ديال السكر الثقيل، 100 غرام دو سكر غلاس. هنايا عندي الكولورون اليمونتير الاحمر لو روج، كولورون اليمونتير لو روج. هنايا عندي الماسكاربون، عندي 250 غرام تاع الماسكاربون. الا كانت عندك الماسكاربون هي هذيك، الا ما كانتش خدي في بلاصه الماسكاربون خدي جبلي اللي كيتباع في الاسواق. ولكن من الاحسن الا قدرتي الماسكاربون. هي شويه غاليه في المغرب، ولكن الا ما كانتش الامكانيات وكانت زعما جاتكم غاليه بزاف ديري في بلاصتها جبلي. وهنايا عندي انا غندير 20 سنتيلتر ديال القشده الطريه، تكون كامله الدسم ديال 30%. Donc là, j'ai dit la mascarpone et 20 centilitres de crème liquide entière à 30%. وهنايا عندي لي فramboises اللي غادي ندير بهم لا كريم لداخل. وصافي هنايا عندي هذا درت البابي سولفيريزي، وهنايا ان سيركل باش ندير لا كوك. دونك صافي هادشي اللي غادي يخصني. دابا ندوزو لطريقه التحضير. جو في كومونسي بلا كوك. بلا كوك هي الاولى. دونك باسون pour faire la coque. صافي دابا انايا غندوز دابا باش ندير لا مورينغ فرانسيز. غادي نشد هنا 80 غرام ديال البيض اللي قلنا، فوالا. وغادي نبقى نطرب فيه شي شويه، عاد نزيد السكر. صافي هنايا غادي نزيد الكولورون ديالي على حسب اللون اللي بغيت انا، ونبقى نزيد بشويه بشويه تنوصل للون اللي غنبغي. هاد الدائره هي هذيك. ما عندكش هاد لو سيركل، خدي اي حاجه جبانه كبيره ولا شي حاجه كتكون على شكل دائره، خديها ورسمي واحد الدائره هكذا بالستيلو باش تشدي العبار ديالك.
درجة الحرارة 160. ملي تشوفوا لاكوك صافي طابت، حسبوا شي 10 دقائق، ولا على حساب الفران، عاود على حساب الفران شحال كيدي الوقت باش يطيب. دونك حسبوا 10 دقائق وبقاو حاضين. صافي انا دابا غادا نكمل كلشي هاد الدائره ديالي وغادي ندخلها للفران طيب ونرجع معكم. صافي هنايا دابا غادي ندوز لا كريم ديالي. دونك غندير 250 غرام ديال الماسكاربون، نسيت قبيله ما قلت لكمش ديروا لاغوم تاع الفاني، فو راجوتي لاغوم دو فاني. هنايا غندير 20 سنتيلتر ديال الكريم ليكيد، هنا عندي 40 دونك ندير هنايا النص. فوالا غندير ساشي ديال السكر فانيي، وهنا غندير معلقه صغيره ديال الروح ديال الفاني، اون بتيت كويير داغوم دو فاني. Voilà. Et je vais mettre 2 cuillères de sucre glace. Voilà. Le sucre glace après لا ديروا نتوما على حسب الذوق ديالكم. الا بغيتوها تجي حلوه بزاف تزيدوا السكر، الا ما بغيتوهاش تجي حلوه نقصوا السكر، على حسب السكر، على حسب الذوق. En ce qui concerne le sucre, c'est vous mettez à votre goût. Si vous voulez que ça soit bien sucré, vous mettez beaucoup de sucre en glace. Si vous voulez que ça soit pas trop sucré, enfin vous modérez le sucre, voilà. Donc là, d'abord غادي نطلع هادشي كلشي باش تولي تعقد ليا، تولي بحال اون كريم، تولي على شكل كريمه. دونك غادي نطلع كلشي وتولي كريمه خفيفه بحال شانتيي. دونك راني غنطلعها وغنرجع معكم. الشكل هذا كتكون قاصحه، ما كتكونش جاريه، كاع نهائيا. دونك دابا انايا غندير لها الفيلم اليمونتير وغادي ندخلها للثلاجه بلا ما طابت ليا لاكوك ديالي وبردات، ونرجع معكم ندير لكم عمليه كيفاش كنزوقها من الداخل. دونك لا فو ميكسي مونتي votre crème. Ça تكون هاد la texture comme ça. Après là je vais le mettre au frigo le temps que ma coque cuise, et après je reviens pour vous montrer comment je fais la farce. Bon je vous le dis. نتايا دابا صافي هذه لا كوك ديالي خرجتها من le four. Mais par contre il faut faire très attention. ديروا attention حيتاش الا خرجات باقا سخونه ما تقيسيهاش باسكو كتهرس. دونك خليها حتى تبرد تماما وقلعيها بشويه لانها كتشقق. il faut faire très attention. دونك ها هي انا هذه عندي هي لا باز، وغادي ندير فوق منها هذا. دابا انا غادا ندير لا كريم اللي طلعت بالماسكاربون ولا كريم. غادا نبدا دابا نزوق فيها. mais il faut faire attention, il faut pas la toucher tant qu'elle est chaude. Il faut attendre que ça se refroidisse après pour toucher la coque. صافي دابا انا غادا نبدا تزيين. نوقشي شويه هنا.
هاد لا دوي راه لا 2 دي ديال ويلتون. ديال ويلتون راه معروفه، هذه لا مارك ويلتون تاع لا باتيسري، راها معروفه بزاف. فوالا ابخي نشدو شويه د الفرامبواز. هنايا عندي حتى الميرتي. المهم تزوقوا نتوما يا شنو بغيتو، على الشكل اللي بغيتو، ما كاينش شي شكل محدد ديال الزواق. صافي، هذا هو المكرون ديالي، كتجي زوينه بنينه. وندخلها دابا للثلاجه تبرد وناكلوها وقت ما. هي من الاحسن دار بكري باش تبقى في الثلاجه، قد ما بقات في الثلاجه قد ما مزيان. Donc voilà, mon macaron géant, il est trop bon. دونك فوالا، اي اتونسيون على كوك، ما خصكمش تهزوها ملي تكون سخونه باسكو كتهرس. دونك فوالا، هذا هو الشكل النهائي ديال المكرون ديالي، وبصحه والراحه. فوالا اي je vous dis à la prochaine fois Inch'Allah pour une nouvelle vidéo. وتهلاو لي فراسكم وبصحه والراحه، ونقول لكم على la prochaine fois Inch'Allah. السلام عليكم.